الشرطي قدامه. هي سكن ابو الحجي، اليوم شالوا 6 من عندي. هي واحد سوري معدي بالشارع شالوه. كواك هي اول واحد حطوه بالفان. هاي الثاني بالشارع، ما له علاقة بالشارع مسكوه. هاي الثالث. بس هون التراك طيبين كثير، ها رايح وجاي قال له في سكن تحت. هاي سليمان اخذوه. هاي مروان. ايش في واحد ما عنده كملك عم شيلوه. بالشارع معدي تعداي عم شيلوه. وقلنا الله. نحن من الاساس صحنا يا الله ما لنا غيرك. ينصرونا هدول لغيرهم. يا شباب اقول لكم ما بتسوير دحو قام يلمون بينا وتا يسافرون. شوف قام يلمون بالسوريين. انا عدي اراه. شوفوا قام يلمون بينا على التسوير. هاي كل العالم لامين العالم كلها. شوف قام تصور الحاجة. يا جماعة التصوير ممنوع، ممنوع التصوير. ها العالم كلبشة، أنا بقلب الباص. هاي العالم كلبشة، ما هاي العالم. تمام، ما أقدر أفتح إنترنت، بدي أسكر إنترنت، بدي أفتح التليفون بالبوقة، ياخذون التليفونات، كل شوي يجون الشرطة. هاي الشباب لوين رايحين؟ على سوريا حبيبي، على سوريا. قدام الكراكون. هاي الشباب وين مودينا والله ما نعرف.